عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. أول حاجة بتيجي في مخ الأم أول ما الطفل يعمل مشكلة أو يعمل حاجة غلط إنها تجري وراه علشان تطوله تضربه، أو إنها مثلا تقعد تزعق وتصرخ في وشه. وده طبعا مبدأ مرفوض أصلا. لو الطفل قاصد الحاجة دي فإحنا ما ينفعش نعمل كده. لا، في طرق وأساليب معينة للعقاب. طيب، تخيلي بقى لو الطفل عمل غلطة غير مقصودة، هو مش قصده ان هو يعمل الحاجة دي. يعني الغلطات دي ما ينفعش ان احنا نحاسب الطفل عليها نهائي. طب ليه؟ لان انا لو حاسبت الطفل عليها ممكن اخلق مشكلة نفسية او ازود مشكلة نفسية هي موجودة عنده فعلا. فاغلب الحالات اللي بتيجي علشان تعديل السلوك بيبقى اصلا الاصل فيها او سبب المشكلة بيبقى راجع للبيت. طيب دلوقتي ايه هي الغلطات اللي ما ينفعش اعاقب عليها الطفل؟ ركزي بقى معايا كويس كده علشان تتجنبي خالص ان انت تعاقبي طفلك على الحاجات اللي انا هقولها دي. اول حاجة ان هو بل السرير او عمل حمام على نفسه وهو اصلا مش منتظر منه حاجة زي كده، كبير كفاية ان هو يقدر يتحكم في نفسه. طيب ابدا ادور بقى واشوف ايه هي الاسباب وراء الحاجه دي، هتلاقيه راجع لسبب نفسي. ما ينفعش خالص ان انا اعاقب الطفل على النقطه دي. طيب النقطة اللي بعديها ان انا ما ينفعش اعاقب الطفل على الحوادث الغير مقصودة. يعني ايه الحوادث الغير مقصودة؟ يعني وهو بيجري كده وقع كوباية اللبن. طب ما هو مش قصده، هو بيجري اصلا ومش واخد باله من كوبايه اللبن فوقعت. فبدل ما اقعد ازعق واصرخ وابدا افكر هعاقبه ازاي، بمنتهى البساطه حبيبي هات مثلا منديل وامسح اللبن. طيب الحاجه الثالثه اللي انا ما ينفعش اعاقب عليها ولادي، ان انا ما ينفعش اعاقبهم على درجاتهم في المدرسه لو انا عارفه ان ده مستواهم. يعني انا ولادي جايين وجايبين لي درجه هي مش حلوه، بس خلاص انا عارفه ان هو ده مستواهم وهي دي قدراتهم وامكانياتهم. انا لو بدأت ان انا اعاقب الطفل او الومه وابدأ بقى ايه اأنبه ازاي الدرجة دي وحشة، ده فلان جايب احسن منك، فانا كده اولا بقارنه بحد غيره، هدمر نفسيته خالص، هطلعه عنده عدم ثقة بالنفس، هتبقى شخصيته ضعيفة، هخلق جواه مشاكل نفسية انا بغنى عنها. خلاص انا عارفة قدرات وامكانيات ابني، فعلى قد ما يجيب من درجات فانا هشجع ودعم. يعني مش هقول له بس هاخد الدرجة واقعد ساكتة وانا من جوايا كده متضايقه، لا اظهر له قد ايه انا مبسوطه وبرافو، المره الجايه هتبقى احسن، واتكلم معاه بقى ايه بتشجيع وتدعيم، علشان ما نوصلهوش لمرحله من الاحباط اللي هو طب ما انا عملت كل اللي عندي وما وصلتش لحاجه وبرضه يعني مفيش فايده، فتلاقي بقى ايه بدا ان هو يتراجع والمستوى هيقل اكتر من كده. طب الحاجة اللي بعد كده اللي ما ينفعش ان انا اعاقب الطفل عليها، لما يكون في مشكلة خاصة بالكلام. انا ابني عنده مشكله خاصه بالكلام، بيتهته مثلا، بيقول حاجات كلمات مش مظبوطه، عنده تاخر في الكلام، فانا ابدا اعاقبه وعنفه واقول ايه علشان خاطر المره الجايه يتكلم احسن عشان يعدل طريقه كلامه. لا، نسبه كبيره جدا من الاطفال اللي عندها مشاكل، اللي بيبقى عندها مثلا تهتها او بيبقى مثلا بتتأخر في الكلام، مش عايزة تلفت الانتباه، زي ايه، زي حالات نادرة، لا دي بتبقى للأسف محتاجة تروحي عند حد أخصائي متخصص في الموضوع دوت، يبدأ ان هو يركز ويشوف الحالة دي هنقدر نتصرف معاها ازاي. يعني الموضوع محتاج علاج ليس أكثر، مش محتاج أي عقاب. فما نتفننش بقى وندور ازاي هنعاقب ولادنا. الخطأ الأخير اللي هتكلم عنه، ان انا وديت ابني مثلا او بنتي يلعبوا لعبه رياضيه معينه، سي مثلا انا وديتهم يلعبوا كاراتيه او سباحه او ايا كانت اللعبه اللي انا هوديهم فيها، مش قادر يحقق فيها حاجه، كل ما اوديه ولا انزله بطوله يرجع لي يعني مفيش، ما بيحققش اي حاجه. المدرب طول النهار يشتكي منه يا حبيبي اتحرك يا حبيبي اعمل سوي، ومفيش فايده. خلاص انا ابني قدراته وامكانياته او ميوله مش جايه مع اللعبه دي، هو يمكن عايز يلعب لعبة تانية، فانا ابدأ اتكلم معاه واتفاهم كده واشوف هو عايز يعمل ايه، انقله خالص من اللعبة اللي هو فيها، علشان هو كده مش هيحقق فيها حاجة. وما ينفعش ان انا اقعد اعاقبه والومه، لا هي خلاص هي مش من ضمن ميوله ولا من ضمن اهتماماته، هو مش لازم اللعبة اللي يلعبها تكون انت بتحبيها، لا نهائي، لازم هو اللي يبقى مقتنع بيها وبيحبها. فالاخطاء دي نخلي بالنا كويس منها، ما ينفعش نعاقب ولادنا عليها نهائي، علشان ما نبقى السبب في اي مرض نفسي. ربنا يحفظ ولادنا جميعا.